بون السلام عليكم خاوتي. جيسبر راكم ملاح. هاد لا فيديو راني باغي نديرها كونسيرنون الحسب بالمكشوف تاع البارح وليتي لو 8 مارس جوبونس وي. وليتي لو 8 مارس. والموضوع اللي بغيت نهضر لكم عليه، الموضوع هو لا كونفوكاسيون بيتو لا نون كونفوكاسيون تاع فغولي وتاع الحارس مبولي، وخاصة التدخل تاع بن شيخ. اللي بور لوي مبولحي سي با ان غارديان، شاوشي خير منه. بون هادي بوان دانتيروغاسيون. وفوغولي سي با ان جوور تاني، فوغولي سي با ان جوور باسكو بور لوي ما يدخلش في لا تاكتيك تاع سي ماجور. قال لهم بلي ما يدخلش في لا تاكتيك تاع سي ماجور، وقال لهم il a pris l'exemple تاع ديشون مع بنزيما. il a pris l'exemple تاني تاع ايمي جاكي مع كونتونا جينولا بيان سور. شوف سي بشيخ، لا بروميير دي شوز مين تدير ليكزومبل تاع ديشون اللي ما كونفوكاش بنزيما، نقول لك حاجه باللي ديشون il a pas convoqué بنزيما، بصح عنده لي شوا، عنده لي جوور. سيتادير ما كونفوكاش بنزيما، مي بار كونت عنده غريزمان، عنده جيرو، عنده بليزيور جوار اللي نجمو يلعبوا افون سونتر. باسكو علاش؟ باسكو ليكيب فرونساز تفورمي دي جوار. فوالا فرنسا تفورمي دي جوار، يروح لها ان افون سونتر تلقى دوزيام افون سونتر، يروح لها ان ميليو اوفونسيف تلقى دوزيام ميليو اوفونسيف. فرنسا ما تخممش عليها. هذا سي بور سا نجمو ما يعيطوش لبنزيما، باسكو علاش؟ كاين البديل كاين. بصح انت يا بشيخ ما تعيطش لفوغولي. فوغولي يلعب في غالاتا ساراي يا سي بشيخ هو لو كلوب لو بلو تيتري في لا تركي. يلعبوا فيه دي جوار وشامبيون بروفيسيونال. شفت لي تيغا تاعهم كي دايرين، شفت منا. اون بليس ما كاش بيستون، باغ اكزومبل كيما لامسيا لما يلعبوا في شاوشي، الوغ كو شعال سي ان بون غارديان. غالاتا ساراي ما كانش بيستون. فوغولي راه يلعب تيتولار باسكو الميريت داتر تيتولار، دار دي باس ديسيزيف، marque des buts. C'est pour ça, Anna, pour moi, il mérite d'être convoqué en équipe nationale. Normalement, Manger a Ayet là. Voilà. Normalement, Manger a Ayet là. C'est le premier cas. Le deuxième cas, mais تقول باللي ملوحين ما يعيطلاش ماجير باسكو يلعب في السعوديه. بور توا نتايا اللي تعرف كاع لو بالون دو لو موند، تعرف كرة القدم كاع في لو موند. انت بور توا سي بن شيخ السعوديه سي با ان شامبيونا. اي با السعوديه يا بن شيخ شامبيونا ونص. باسكو سي الميور شامبيونا عند العرب. ما تقارناش باش بطوله جزائريه. راهي في الزيرو. تيران طارطون، لي جوار سي با لا بان دون بارلي، لي بريزيدون سي با لا بان دون بارلي، بروغراماسيون كارثه. الوغ نقول لك حاجه، الشامبيونا تاع السعوديه شامبيونا خيم تاع الجزائر، وتنجم تقيم فيه لو جوار مبولحي. بون الا مانيش غلط راه تماك في واحد الدوله 3 موا، اي با تيتولار. هذه اولتها. ثانيتها كابيتان ديكيب. سي با بور ريان السعوديين باش يعطوك نتايا تيتولار ويديروا لو برولونغاسيون في الكونترا ويديروا كابيتان ديكيب. يا اخي ماشي بور تي بوزيو، باسكو تو ميريت، باسكو مبولحي الميريت البلاصه اللي راه فيها. وسي ماجير نقولوا له حاجه ثاني، دوك الله يرحم بوك مين تكونفوكي بالكلام بون نعرفوه صافي 3 ans. Je dis bien ça fait 3 ans ولا 4 ans كان ستوبر مليح. مي ماتنون هضر لي انا شكو جو، انا اللي حاجه اللي بغيت نفهمها. هضر لي اون 2018 بالكلام وراه، واش مد باش يتكونفوكا ليكيب ناسيونال؟ واش مد باش تكونفوكيه انت؟
باش تكونفوكيه انت يلعب مع الايران ويلعب مع البرتغال. سي با نورمال، سي با نورمال هاد لا بوليتيك، نقولوها ونعاودوها، سي با نورمال. و تاني حاجه بالشيخ، فو با اتخ واحد ما يكونش ايغويست، ما يفرقش بين لي زيميغري وبين لي جوار لوكو. لي جوار لوكو ما عندهمش مكانه تاعهم في الفريق الوطني، نقولوها ونعاودوها، تبغي ولا تكره. نعاودها لك، اللاعب الجزائري اللي ينشط في البطوله الوطنيه ما عندوش المكانه تاعو في الفريق الوطني، هادي 100%. اي بان il est préférable نجيبو لي زيميغري، لي زيميغري باسكو داروا اون بون فورماسيون، باسكو سون فورمي في دي زيكول فرونسيز. لي زيكول فرونسيز ما يغشوش، لي زيكول فرونسيز ما يغشوش. لي زيكول فرونسيز من ان جوار يجي اون مينيم ولا اون كادي سي كو يسهل باش يكون في هذيك ليكول، ماشي كيما هنا لاعب بودلمير، لاعب بودلوالي، لاعب باسكو رسلا فلان، لاعب باسكو بوه فلان. لا يا اخي، عليها حنا الشي باش نحترموك، نحترموك انت راك كبير، ماذا بينا تقعد تقول الحقيقه، ولكن تقول الحقيقه في جميع المجالات، ماشي الحقيقه كونت يساجي باش تكريتيكي في البطوله، وما تقولش الحقيقه، ما تقولش الحقيقه مين يكونفوكو دي جوار ايميغري. الوغ سي بور سا نقول لك باللي حنا نحبوك، وماذا بيك يا سي بشيخ تقول الحقيقه كونسيرنون لي جوار اترونجي. والسلام عليكم.